عسلامة ومرحبا بكم في recette جديدة. اليوم باش نحضروا معانا معقودة بالمخ، فما ناس تقولها طاجين مخ. recette ياسر سهلة وبنينة. ناخذ كسرونة، مخ، ثوم، شوية خل، ملح وفلفل أكحل وشوية ماء سخون. نحطو في الكسرونة المخ اللي غسلناه مليح، نحطو عليه ثوم قصيناه tranches صغيرين، ونحطو الفلفل الأكحل والملح. ما تنسيوش الخل، خاطر الخل هو اللي باش ينحينا ريحة الصفورية، خاطر هو يبقى فيه صفوريه، donc الخل باش تطغى ريحته باش نحينا الصفوريه. نحطو شوية ملح والفلفل الاكحل، رانا نستعمل الملح الهيمالايا ال rose. نحطو شوية ماء سخون ونخليوه يغلي على الغاز حكاية ربع ساعة هكاكا، ونرجعوا لكم كيفاش مش نحضروه. تابعونا. به ناخذو المخ اللي حضرناه، معدنوس، عظام، 6 كعبات، فرماج، الثوم اللي طاب هذاك، وملح وفلفل اكحل، شوية نعناع، هريسه حمراء وجبن موتزاريلا. بشرفيته صغيرة نحاولوا نرفسوا شوية المخ باش ما يقعدنيش مكعبر وقت اللي نخلطوه. باش نحطوا المعدنوس، المعدنوس يجيب زايد في المعقوده، مش كيما الطاجين الاصفر يجي فيه شويه. باش نحطوا جبن موتزاريلا، اي جبن عندكم، مش بشرطي موتزاريلا، هذيك المتوفر نهارتها. فلفل احمر، الفلفل متاعي راه مخلط بالزيت، donc هذاك علاش تحسوه عاقد. باش نحطوا شوية الفلفل الاكحل والملح كما قاعدين نشوفوا. باش ناخذ الثومه اللي طاب في المخ خليناه على جنب، باش نحاولوا نفرموه ونزيدوه للخليط متاعنا. هذه المعقودة اللي توحم عليها سبوعي في حبالة مرته. باهي، رحينا ثوم، حطينا فيه الفرماج، قصينا كعبات فرماج صغيرين معانا. باش نحطو النعناع، هذاك نعناع شايح، مش نرحيو فيها شويه، نحطو فيها شويه، نحكو فيها شوية نعناع شايح. مش نحطو العظام. Bon، المعقوده راهي ما تجيش معناها quantité كبيره، هذيك 4 كعبات مخ ظهر لي، حطينا عليهم 6 كعبات عظام بالضبط. وش نحطوه في بلاتو صغير، خاطر ال quantité تراو فيها صغيرة مش كبيره. باش نخلطو بشويه، باش نحطو شوية خميره، ما نحاولوش نخلطو برشا باش المخ ما يهبطش الماء نتاعو. باش نحطو شوية الخميره، ريت كيفاش قاعده؟ كي حطيت الخميره juste تهز من فوق اللوطه، من فوق اللوطه، باش ما الخميره ما تتكاداش. شوية زيت في البلاتو، نحطو المعقوده نتاعنا في ال four. بالنسبة لل four انا ما نحددش بالضبط قداش دا الوقت، خاطر كل واحد وال four نتاعو، كل واحد est-ce que ال four نتاعو سخون برشا مش سخون برشا. انا بالضبط 20 دقيقه، اول ما حسيت لونه حمار هبطت وخرجته لبرا. نقصوه مادام هو سخون كيما قاعدين تشوفوا. شفتوا ال quantité هذيك اللي طيبناها؟ عملت لنا البلاتو صغير هذيك، معناها بلاتو مش كبير، تقريبا خرجت لنا حكاية 16 كعبه، 16 morceau معناها. قصوه مادام مازال سخون، وترارام، حضرت المعقوده.